السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، حياكم الله اخوة الايمان. فندق دار توحيد انتركونتينونتال، هذا اللي يحب والديه يتمتعوا ويتقلشوا وما يعياوش كامل ليك كان راك في الحرم العزيز. هذا من افخم واقرب الفنادق الى الحرم، مسجد الحرام. يا ربي دقيقة وتدخل مليكة ببوابه 79 راك داخل الحرم ودير عمره واتيكو بشبش. فندق فخم جدا فيه بيفي، تسمى اللي عنده دراهم وحب يمتع والديه يبعثهم لهنا. العمرة هذه تاعو بالك في حدود 40 مليون، في حدود 40 مليون، غرفة رباعية. هاوليك ما شاء الله. دار التوحيد انتركونتينونتال. انا عندك هذا هذيك الساعة فندق فيرمونت.